الدرس ديالنا اليوم في الجرامير غنشوفوا les compléments circonstanciels de temps, de lieu et de manière. Complément circonstanciel de temps CCT, de lieu CCL, de manière CCM. نشوفوا الأمثلة الجمل اللي عطينا ندرسوها. J'observe et je découvre. Comment traiter une blessure au pied? كيفاش نعالجوا جرح في القدم؟ مجموعة من الجمل كتجاوب على السؤال. Le malade désinfecte sa blessure dans une bassine. المريض يطهر جرحه dans une bassine. باسين هي واحد الحوض. الناس ديال الشرق كيقولوا باسينه. باسينه هو داك البانيو، اما كيكون ديال الحديد ولا كيكون ديال البلاستيك. ثاني كنغسلو فيها رجلينا ولا هذيك. ديزانفيكت يطهر جرحه في داك الحوض. Il doit يجب عليه. Il doit. Le verbe devoir. Ensuite بعد ذلك sécher ينشف son pied رجلو minutieusement. minutieusement يعني بعنايه بدقه تماما، ما يبقاش فيها كاع، ما تبقاش الرجل فيها كاع مره، ما يبقاش فيها الاثر ديال الماء. لاحظوا هاد الكلمات ديال الحمار غادي نرجعوا ليهم باش نفسروهم مزيان. نتابع مزيان. دوزو لجوج جمل الاخرين. Il doit appliquer خاصو يطبق appliquer le traitement العلاج aux endroits في الاماكن الملوثه contaminés chaque jour. الاماكن اللي مقيوسه contaminés يعني جايه من contagieuse هي معديه، يعني الاماكن اللي مقيوسه مضروره خاص يطبق عليها العلاج chaque jour كل يوم. اخر جمله il est nécessaire انه ضروري de changer انك تغير régulièrement يعني بانتظام le pansement الضمادة فاصمة. إذا شنو كنلاحظوا؟ مور هاد الأمثلة هادي غنمشيو نشوفوا الأسئلة اللي طرحنا علينا باش نشوفوا الظاهرة ديال اليوم. Je manipule et je réfléchis. شنو كيقول لك؟ lis les phrases sans lire la partie en couleur. قرأ الجمل بدون أن تقرأ الكلمات اللي بالألوان، الكلمات الملونة. غنجرب هاد المسألة هادي. Le malade désinfecte sa blessure. المريض يطهر جرحه. الجملة تامة. Il doit ensuite sécher son pied. خاصو من بعد ينشف الرجل ديالو. الجملة تامة أيضا. Il doit appliquer le traitement aux endroits contaminés. خاصو يطبق هذا العلاج على الأماكن الملوثة. جملة تامة أيضا. Il est nécessaire de changer le pansement. هذا ضروري أنه خصو يغير الفاصمة. هنا ما قريناش الحومة. الجملة ما تغير فيها حتى حاجة. انتبهوا معايا. ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني اش كيقول؟ essaye حاول دو ديبلاسي انك تحول المكان ديال لي مو اون كولور، تحول المكان ديال كلمات بالحمار. يعني الا كانت في الاخر ديرها في الاول، كانت الوسط ديرها في الاخر. اسكو لو سونس دي فراز شونج؟ واش المعنى ديال الجمل كيتغير؟ نشوفوا تنجربوا هذه. غنبداو دون اون باسين. دون اون باسين لو مالاد ديزانفيكت سا بليسير. وسط واحد البانيو المريض وسط واحد الحوض المريض يعالج يطهر جرحه. هنا مثلا هذه في الاخر غنديروها في الاول. minutieusement il doit ensuite sécher son pied. لا غنديروها هنا باش تجي المعنى واضح. il doit ensuite sécher minutieusement son pied. حنا درناها مو sécher، ما تغيرش المعنى نهائيا. il doit appliquer le traitement chaque jour. غنديرو chaque jour هنا aux endroits contaminés، ثاني ما تغيرش المعنى. هنا il est nécessaire de changer le pansement régulièrement. ردوا régulièrement هي الاخرى ثاني ايضا ما تغيرش المعنى. نشوفوا فين بغاو يوصلوا معنا، عاد نرجعوا نشرح. السؤال الثالث اش كيقول؟ que désigne dans les phrases A, B, C et D la partie en couleur. شنو كتمثلنا ولا شنو كتحدد لينا في الجمل A و B و C و D؟ هذيك الكلمات اللي بالالوان شنو كيحددوا لينا؟ شنو كيبينوا لنا؟ شنو كيضيفوا للجمله؟ نشوفوا هنا مثلا le malade désinfecte sa blessure dans une bassine. المريض يطهر جرحه. هذه الجمله واضحه. فين اين يطهر جرحه؟ داخل حوض. اذا الداخل حوض شنو عطاتنا غير تفاصيل اضافيه. هادشي سميناها كومبليمون، تضيف كومبليت لو سونس دو لا فراز، كتضيف شي حاجه للمعنى ديال الجمله. ولكن شنو هذا المعنى اللي ضافت لنا هنا؟ سي شنو حددنا لو ليو، المكان، لو ليو، بلاصه فين كيطهر الجرح ديالو في وسط واحد الباسينه، في وسط واحد الحوض. اذا هنا لو ليو داكشي اش كنسميوه كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. هنا il doit ensuite sécher son pied. خاصو من بعد ينشف الرجل ديالو minutieusement يعني بدقه بعنايه. اذا شنو هو هذا؟ واش حددنا المكان؟ ما حددناش المكان. شنو حددنا؟ الزمان، ما حددناش الزمان. الوقت اللي خصو. اذا شنو حددنا الكيفيه، الطريقه اللي خصو ينشف بها الرجل ديالو. اذا خصو تكون بعنايه بدقه. اذا علاش كنسميوه سي ان كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير ديال الكيفيه.
كنسميوه سي سي ام لا مانيير، يعني الكيفيه اللي خصو ينشف بها رجلو. ندوزو هنا il doit appliquer خاصو يطبق لو تريتمون العلاج aux endroits contaminés في الاماكن الملوثه شاك جور. يعني شنو حدد لنا هنا شاك جور يوميا؟ شنو كتوحيد؟ واش كتوحيد بالمكان ولا كتوحيد بالطريقه ولا بالزمن؟ كتوحيد لنا بالزمن يعني التوقيت. فوقاش واش كل شهر واش كل سيمانه واش في العشيه واش في الصباح؟ يوميا شاك جور. يعني حدد لنا المكان. داكشي علاش كنسميوه كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. حدد لنا الزمن دو طون لو طون الزمن. هنا الجمله الاخيره il est nécessaire انه ضروري دو شونجي لو بونسمون ريغولييرمون، يعني بانتظام بطريقه. واش خصو فوق ما تشطلو يبدل الفاصله؟ واش خصو مثلا خاصو بانتظام، يعني بدلتها مع 5 العشيه مقبلها مع 5 العشيه، بدلتها الصباح مقبلها الصباح، يعني في نفس التوقيت ريغولييرمون بانتظام، يعني بشكل منتظم. اذا هنا كيحدد لنا شنو كيحدد لنا؟ كيحدد لنا لا مانيير. اذا هنا ريغولييرمون مينوتيوزمون كيحدد لنا لا مانيير. شاك جور كتوحي لنا باش التوقيت. دون اون باسين كتوحي لنا باش بالمكان. اذا ربما دابا فهمتوا تفرقوا ما بين هذا الشيء. وهذه الاسئله كامله اللي تعطاتنا كتستدرجنا باش نفهموا القاعده، نفهموا شنو هو الفرق، شنو هو هاد لي كومبليمون اللي كندرسوا اليوم شنو هو. ندوزو للسؤال الرابع. السؤال الرابع اش كيقول؟ où sont placés les groupes de mots en couleur؟ فين محطوطين هاد الكلمات اللي بالاحمر؟ واش محطوطين في الاول واش في الاخر واش؟ هنا كنلاحظوا بانهم في ا و بي و سي محطوطين على فان دو لا فراز. كتلاحظوا في مثلا في الدي او ميليو دو لا فراز. فهمت؟ ممكن نغيروا فيما بغينا. اذا قلنا ا و بي و سي محطوطين على في الاخر ديال الجمله، في الدي محطوطين الوسط، محطوطه الوسط ديال الجمله. ندوزو جو روتيان اش كيقول لو كومبليمون سيركونستانسيال. لو كومبليمون سيركونستانسيال لو سي سي، خدينا الحرف الاول من كومبليمون، الحرف الاول من سيركونستانسيال. est un complément de phrase qui sert هو مضاف للجمله qui sert à préciser انه يحدد بشكل دقيق les circonstances الظروف dans lesquelles se déroule un événement. الظروف اللي فيها كيدوز واحد الحدث، يعني واحد الحدث كيدوز حنا كنحدد داك الاخر كيعطينا تفاصيل اضافيه. فهمت؟ مثلا لو مالاد ديزانفيكت سا بليسيور راه واضحه، المريض ينظف ولا يطهر جرحه، ولكن كتقول كينظفوا دون اون باسين ا لا ميزون ولا ا لوبيتال ولا، يعني كتعطي تفاصيل اضافيه. مثلا شاك جور ولا كتقول ريغولييرمون، يعني كتعطي واحد التفاصيل اضافيه. سي ان لو كومبليمون سيركونستانسيال سميناه سيركونستانسيال، خديناها من سيركونستانس. لي سيركونستانس هي الظروف، بحال نقولوا المكمل الظرف، يعني كيعطينا الظروف اللي كان فيها داك الحدث. سا بريسيزي يعني يحدد الظروف دون ليكيل اللي فيها كيوقع داك الحدث. فهمت؟ مثلا مشيت للمدرسه مع 8 الصباح، انا عطيت ظرف معاياش مشيتي. بشويه عليا يعني عطيت لا مانيير الشكل اللي مشيت به. فهمت؟ يعني كاين مجموعه من الامور اللي نهضر عليها. نهضر نعطي مثلا مشيت بهذا الطوموبيل ولا مشيت بالبيس ولا مشيت بالكار، يعني كنعطي الظروف. هذيك كيتسموا لي كومبليمون سيركونستانسيال، كيوضحوا لنا الظروف لي سيركونستانس اللي وقع فيها داك الحدث ليفينمون. لو كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو سي سي ال، خدينا حتى الحرف ديال ال. دو ليو ريبون او كاستيون، كيجاوبنا على السؤال. شنو السؤال؟ او يعني اين، ولا دو من اين، ولا باغ او، ولا عبر اين. فهمت؟ باغ او يعني دزتي على اين بلاصه، باغ او، باغ لو بون ولا باغ كذا، ولا دزت من الجسر ولا دزت من هذه ولا دزت من هذه. جوسكا او يعني حتى لاين، يعني جوسكا لا ميزون دو مسيو جيلالي مثلا، حتى الدار ديال مشينا انا وصاحبي حتى الدار ديال، جوسكا او حتى لاين. فهمت؟ اذا اين، من اين، عبر اين، جوسكا او يعني الى اين، حتى لاين. ندوزو للتتمه. يعني هنا كنهضروا على لو ليو، كنهضروا على المكان، يعني كيحدد لنا المكان. هنا نكملوا لو سي سي ال، يعني كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو اللي كنا نهضروا عليه دابا. بيرمي يمكننا دو سيتوي ان نحددوا لي في دون لاسباس، نحددوا الافعال في الفضاء. دون لا كلاس يعني وسط، دون لا كور يعني في الساحه، دون لا كلاس في القسم، دون لوبيتال في المستشفى، يعني كتحدد لنا المكان الفضاء اللي وقع فيه الحدث. Exemple, le malade désinfecte sa blessure dans une bassine. وسط واحد البانيو، واحد الحوض صغير. ندوزو نشوفو لو سي سي ام. تبعوا معايا مزيان، دابا دزنا مع السي سي ال دو ليو، نشوفو السي سي ام دو مانيير. Le complément
سيركونستانسيال الظرفي المكمل الظرفي بمانيير ديال الكيفيه لا مانيير الكيفيه سي سي ام ريبون على كيستيون يجيب عن السؤال شنو سؤال كومون يعني كيف وقع هذا الحدث كيف يفعل ذلك الامر اكزامبل il doit d'abord sécher خاصو اولا ينشف سون بيي الرجل ديالو مينوتيوزمون كيفاش واش غير يبدا ينشف وصافي يسمح فيها واخا كتقطر لا بعنايه الكيفيه مينوتيوزمون يعني بعنايه اذا هنا كان جمله اخرى كانت هي اللي نيسيسير دو شونجي لو بونسمون ريغولييرمون يعني بانتظام يعني ماشي نهار دير نهار ما ديرش يعني خاصك تنضبط الكيفيه اللي تخدم بانضباط هنا ندوزو الاخير هو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو طون هنا بحال تقول كاين ظرف زمان ظرف مكان والاخرى ظرف كيفيه ما كايناش بالعربيه ولكن باش تفهموها الظرف ديال الطريقه الكيفيه لو كومبليمون سيركونستانسيال دو طون هذا ظرف زمان الوقت سي سي تي علاش درنا لو تي لانه دو طون الزمن ريبون او كيستيون يجيب على السؤال كون متى كومبيان دو طون شحال ديال الوقت دوبوي كون منذ متى يعني كنهضروا على التوقيت فوقاش اكزامبل il doit appliquer le traitement chaque jour فوقاش كل نهار les compléments circonstanciels المكملات الظرفيه peuvent se placer au début هنا عاجبك الخلاص هذه المكملات الظرفيه ما لاصقاش ماشي ضروري تحطها ممكن تحطها للقدام ممكن تحطها في الوسط ممكن تحطها في الاخر ديال الجمله لي كومبليمون سيركونستانسيال بوف سو بلاسي يعني تحطهم او ديبي في الاول او ميليو الوسط كما شفنا و à la fin في النهايه دون فراز ديال الجمله لو بلو سوفون اللي اكثر استعمال ils peuvent être le plus souvent ils peuvent être supprimés يعني الاكثر استعمال هو انهم يكونوا في لا فان دون فراز هنا كاين واحد المعلومه مهمه هي ils peuvent être supprimés ممكن اننا نحيدوهم كاع وما يوقع الجمله حتى شي حاجه من مره نرجعوا للامثله اللي عندنا في الاول وغادي يبان بان الجمله ما لن تتاثر نهائيا الا حيدنا دوك الكلمات اللي بالحمر لي مالا ديزانفيكتا بليسيور صافي كافيه هاد طونزي بس ما سخناش المهم يطهر روح ديالو راه جمله تامه هنا il doit ensuite sécher son pied خاصو من بعد ينشف رجلو صافي il doit appliquer le traitement aux endroits contaminés خاصو يطبق العلاج في المناطق اللي ملوثه صافي يكفي شاك جور ما سخناش في التوقيت هذه تفاصيل اضافيه il est nécessaire de changer régulièrement le pansement خاصو يغير الفاسمه régulièrement ما سخناش اللي كتعطيها تفاصيل اضافيه اذا شنو لاحظتوا بان اول حاجه لو كومبليمون سيركونستانسيال ممكن وكنقسم ثلاثه اولا كنقسم الطون ظرف زمان دو مانيير كيفيه ولا دو ليو المكان اذا شنو غادي نقدروا نقولوا في هذا الامر هذا اول حاجه كاين ثلاثه ديال الانواع كومبليمون لو سي سي ال دو ليو لو سي سي ام دو مانيير لو سي سي تي دو طون هما ثلاثه انواع ثاني حاجه مهمه هو اننا ممكن ديباسيو في اي بلاصه في الجمله ديروا في الاول ديروا في الوسط ديروا في الاخر المساله الثانيه المساله الثالثه ممكن نستغناو عليه نهائيا ممكن اننا نستغناو على هذا لو كومبليمون سيركونستانسيال وما تاثرش نهائيا الجمله اذا هنا فين كيختلف بينه وبين السي او دي والسي او اي السي او دي ولا السي او اي راه كيكون ضروري في الجمله مثلا كنقولوا جو في بفيرب الي جو في وسكت واش المعنى تام قلت جو في خاصني نكمل جو في ا ليكول جو في ا لا ميزون اذا هذاك لو كومبليمون لو سي او اي هنايا راه ضروري باش يكملنا المعنى ديال الجمله باش الجمله تكون تامه مثلا كنقول رشيد فراب شنو رشيد يضرب شنو فراب لا بورت ولا فراب ان غارسون ولا فراب فهمت اذا راه ما كاملناش خاصنا ضروري هذاك لو سي او دي فهمتوا اذا لو سي او دي ولا السي او اي كومبليمون دوجي ديريكت ولا انديريكت راه ضروري في الجمله طرف في الجمله ولكن هذا لو سي سي ال سي سي تي سي سي ام هذاك اضافي في الجمله ندوزو للصفحه 103 صفحه 103 نحاولوا نجاوبوا على الاسئله اللي عندنا جو مونطرين ياك سوليني en vert les CCL dans les phrases suivantes السطر بالخضار le complément circonstanciel de lieu يعني المكان في الجمل التالية il se fait نشوفوا الخضر il s'est fait opérer dans une clinique راه دار العملية opération opérer يعني دار العملية في مصحة dans une clinique إذا هنا نسطروا فين هو le CCL هو une clinique المكان اللي دارت فيه العملية هو كلينيك ندوزو الجملة الثانية أمين سي بليسي ها هي لا حيدنا هذه ما كتعطاش الجمله امين تجرح امين سي بليسي امين تجرح على جونب هذه كتحدد لنا المكان فين تجرح على جونب ندوزو هنا tu prendras ton goûter راه تاخذ كاسكروط ديالك صافي اذا هادشي شنو زادتنا دون لا كويزين حددنا المكان فين ناخذ كاسكروط هنا بروس توا لي دون شيت سنانك دون لا سال دو بان في الدوش
شيد سنانك في الدوش، يعني هاد دون لا سال دو بان حدد لنا المكان فيه شي فيه وقع فيه الفعل. اذا نتمنى نكون واضح. ندوزو الاسئله الاخرى. شوفوا سادسا السؤال اش كيقول؟ souligne en bleu سطر بالزرق لي سي سي ام اي اونتور لي سي سي تي. انا نحط الزرق نشوف واش عندي شي زرق هنا كاين. اذا خدينا السر الزرق غنشوفوا قال لك شنو دير. قال لك سطرنا بالزرق لو سي سي ام لا مانيير الكيفيه اللي دار بها هذاك الفعل، الطريقه اللي دار بها هذاك الفعل، ودورنا على التوقيت. التوقيت ظرف زمن غدور عليه وتسطر على الكيفيه. اذا شنو كيقول لنا هنا؟ il changera سيغير son pansement الفاصمه ديالو لا سيمين بروشين، غيغير الفاصمه ديالو السيمانه الجايه. اذا هنا كاينه لو طون ندور عليه، لو طون ندور عليه كامل سيمين بروشين كامل دورنا عليه ما جاش في سطر واحد فرقنا الادوار. اذا يشونجرا سون بونسمون متى؟ الاسبوع الجاي، الاسبوع القادم. هنا الكويزين دي بلا سوكولون اون شونطون، انه يطبخ اطباق لذيذه ولا شهيه وهو يغني. اون شونطون شنو هي؟ الكيفيه لا مانيير. اذا غنسطروا عليها السي سي ام قال لك سطر عليه اون شونطون لا مانيير الطريقه. هو كيطبخ ولكن اون شونطون كيغني مرتاح مع راسو، الطريقه انه مرتاح كيغني. نيتوايي تو لي جور فوتر سال دو بان. هاد تو لي جور شنو هي؟ سي ان سي سي تي دو طون تو لي جور، نظفو كل يوم الدوش. من هنا يسينيرف فاسيلمون، انه هو كيتردد دغيا بسهوله، كيتعصب بسهوله. اذا هذه لا مانيير كيفاش كيتعصب بسهوله لا مانيير. هنا سا فييفر كونترولي ريغوليرمون بانتظام. اذا هذه لا مانيير ايضا اللي كنحداو بها درجه الحراره ديالو تراقب بانتظام. اذا باش كيفاش كتراقب بانتظام. اذا هذه لا مانيير اللي كيتراقب بها الحراره ديال داك المريض. ندوزو جو ميفالو. جو ميفالو تبع معايا الدرس كيعجبني بزاف لان ركزتو فيه غادي تتجاوبوا وتفهموا مزيان كلشي. هنا قالك لي لو تكست قرا النص. سوليني سطر لي كومبليمون هاد المضافات سيركونستانسيال الظرفيه اي انديك وحدد لوغ ناتور الطبيعه ديالها. يعني حدد لي شنو هو واش سي سي ال سي سي تي ولا سي سي ام دو مانيير ولا دو طون ولا دو ليو. هنا لتحت غنسطروا عليهم كل حاجه بلون ونديروا قدامها تو لي جور. هذا شنو سي سي شنو بعدا نسطروا عليه وفكروا مزيان تو لي جور كل يوم كل يوم. اذا سي سي تي سي سي تي تو لي جور كل يوم سي سي تي. غنوزع لكم الالوان باش ما تدوخوش. اللي موراها مامان سور دو سا شامبر، امي تخرج من غرفتها. سا شامبر شنو هي؟ سا شامبر غرفتها. اذا هذا اش كيتسمى سي سي ال يعني المكان سي سي ال. عقلوا عليه سي سي تي الزمان دو طون سي سي ال دو ليو المكان. هنا ندوز et nous prépare avec soin بعناية. كتحضر لنا ولا كتوجد لنا بعناية بدقة. إذا c'est un complément circonstanciel de manière CCM. CCM. تابع معايا مزيان. هنا قال لك notre petit déjeuner يعني الفطور ديالنا à 6 heures elle vient dans notre chambre. Notre chambre, c'est elle. أنا كنخلي لكم لون واحد باش ما تدوخوش. Notre chambre بحال هنا الفوق c'est elle. Notre chambre. Et nous réveille وتوقظنا نكملوا. كيف توقظنا؟ Avec douceur يعني بنعومة نسطروا عليها avec douceur. CM يعني complément circonstanciel de manière. Puis وبعد ذلك elle repart تذهب كتولي تمشي بحالها silencieusement يعني بهدوء. silence كي صمت بهدوء silencieusement. إذا الطريقة باش مشات بهدوء. إذا c'est un complément circonstanciel de manière الكيفية اللي مشات بها هادئة. nous bondissons كنوليو نقزو avec énergie كنبقاو نقزو فوق الناموسيه بكل طاقه وكل حيويه. اذا افيك انرجي راها سي سي ام لا مانيير اللي كنبقاو نقزو فيها بطاقه لان فرحانين فاقو مزيان. اور دو نو كوات يعني من خارج الغلطه ديالنا.
افان اوردونو قوات، يعني هنا نسينا هذا اوردونو خارج، فين كينقصوا خارج النقطه ديالهم، اذا سي ان سي سي تي. لا ماشي تي، ماشي دو طون، اور خارجه، اوردونو قوات يعني دو ليو، دو ليو المكان هو خارج، خارج النقطه ديالنا. سي سي ال دو ليو afin d'être les premiers. علاش؟ باش نكونوا حنا الاولى à déguster اللي غيتذوقوا لي غاليت او ميال، يعني الكعك، غنذوقوا الكعك بالعسل. انتهى. نشوفوا السؤال 8. السؤال 8 اش كيقول؟ السؤال 8 يقول recopie les phrases، عاود نقول الجمل en leur ajoutant بإضافة أنك تضيف لهم un complément circonstanciel répondant à la question entre parenthèses. غنكملوا لهم، نزيدوهم جمل، نكتبوهم، نزيدوا لهم واحد هذاك المكمل الظرفي، ولكن نجاوبوا على السؤال. من يكون عندنا سؤال نعرفوا شنو المكمل، واش سي سي ال ولا سي سي ام ولا سي سي تي. ليس لا بات دو بان روبوزي، يعني شنو كيقول في هذا السؤال؟ هنا كيسولك على او المكان فيها تحط ليس، خلي لا بات العجينه دو بان ديال الخبز روبوزي ترتاح. هي بحال دابا شي مرا كتعلم بنتها مثلا تعجن هذه، كتقول لها ملي عجنتيها خليها ترتاح فيه، مثلا اما تحطها فوق شي خشبه فوق الصلاح، اما تحطها في بانيو، اما تحطها في شي ديك اللي كيديروا فيها داك ديال الدجاج اللي كيديروا فيها شلاضه، مثلا سالاديي، ولا تحطها سور اون بلونش ولا سور اون باسين شي بانيو ولا هذه. يعني المكان كنسولوا على المكان، يعني سي سي ال لو ليو. اذا شنو نقولوا؟ ليس لا بات laisse la pâte du pain reposer. ما كنسولوش على الكيفيه، مثلا نقولوا، لكن كنسولوا على الكيفيه نقولوا سوانيوزمون بعنايه. كنسولوا على المكان reposer sur مثلا، ولا dans un saladier. saladier يعني ديك واحد ديال الدجاج كنحطوا فيه شلاضه. اذا هذا complément circonstanciel de lieu، المكان اللي نحطوا فيه العجينه هو saladier. هنا si vous lavez les mains إلا كنتي كتغسل يديك لو فيروس سوغا ميو إليميني. يعني كيفية كنسولو على كومون، كيفاش غيت إليمينا هاد لو فيروس، واش رابيدمون غيت إليمينا، واش شنو بغيتي دير، اللي بغيتي دير إما دير هنا سي فو لافي لي مان، تقدر دير هنا تا سوانيوزمون بعناية لو فيروس سوغا إليميني. كيف؟ يعني بصورة رابيدمون مثلا ولا هادي. إذا نقولو سي فو لافي لي مان، ولا نخليو غير واحد سي vous لأنه c'est un verbe pronominal. Vous lavez إلا غسلتي يديك لي مان شنو نقولو؟ soigneusement. تبع هنا باش تقدنا soigneusement، هذه هي الكيفية. كومون لي مان الفيروس ما يطوفش بينا كاع، لو فيروس sera mieux éliminé، يعني نقضيو عليه بشكل جيد. هنا السؤال، شنو السؤال؟ قالك si tu t'entraînes إلا ترينيتي tu feras des progrès، غادي دير واحد التقدم، يعني تحسن الأداء ديالك الرياضي إلا كنتي كتريني مزيان. كون يعني كنهضروا على متى، واش tous les jours، واش chaque jour، واش ممكن تهضر على الوقت، شاك سامدي، شاك سيمين. إذا داكشي باغي تكون تحسن الأداء ديالك خصك تريني يوميا. إذا شنو نقولوا؟ si tu t'entraînes إذا تدربتي chaque jour مثلا، ولا tous les jours يوميا، الأيام كلها، tu feras غادي دير des progrès، تقدم، تحسن الأداء ديالك، progrès. هنا قال لك السؤال 9، السؤال الأخير، compose une phrase، دير لنا جملة avec les compléments circonstanciels suivants. هادو غديرهم لنا في جملة. هنا قال كل الأيام كلها على كونتين soigneusement، في المطعم soigneusement بعناية. شنو غتقول؟ tous les enfants مثلا، الأطفال اللي كاينين في المدرسة، tous les étudiants، les apprenants، les enfants marins
mange يأكلون tous les jours يأكلوا يوميا soigneusement لا soigneusement هي اللي مطوى منها soigneusement à la cantine de l'école مثلا هذه صفحة 103 الكمالة ديال الدرس انتهى.